القوارغ محمصين، منهم بالمي مثل ما بنعرفهم كلنا، محمصين ناشفين من جوا، نقطة حامض على الوجه، ال flavor تبع الشوي. ولا على الاكل؟ لا البيبرون منه. قرشه من برا مثل البسكويت. شغله كثير مهمة. لدرجة مبسوطة ما عم لحق ارجع على الطاولة يعني، فعلى الواقف. wow. هول تبع هذيك المرة. عم رعبة. جيت لهون من شهر، جينا ندوق الاكل، ما كنت عارف شو، اذا بترجعوا بتحضروا الفيديو ما كنت عارف what to expect. جيت على بستان ظريفة، ما كان معي مايو، جيت اكلت لقمة طيبة وقررت ارجع. اليوم رجعت، هاي كارول، ثاني مرة على الكاميرا. فكيف اليوم؟ اقوى. خبرينا عن بستان ظريفة، جيت اقضي نهار مع العائلة، piscine واكل بعقد، واحد بهالاجواء بي يمكن بينتظر اكل modern، بس لا، هو اكل back to the roots، super traditional، واكلات كل مرة بتفاجئيني بشيء جديد. بستان ظريفة هو concept انفتح à l'hommage de الأهل، عربون تقدير للأهل. هيدا الشيء اللي حامل اسم بستان ظريفة، حامل اسم الوالدة. وكمان جنوب، جنوب له علينا كثير، وبحاجة كل شخص يشتغل ويحط البصمة تبعيته بطريقته الخاصة أكيد. فطلع معنا هيدا الشيء الصغير اللي بنحب انه كل حدا يجي يشوف، يشم ريحة الجنوب، اهل الجنوب. بستان ظريفة هو بيمثل كرم الجنوب بالضيافة وبالملقى. من بيت عائلة صغير انفتح للجميع، صار في events، اعراس، وواحد بيقدر يجي يقضي النهار، بس لازم يكونوا group كثير كبير. اكيد. رح خليكم تشوفوه بدرون من فوق، وانا رح كفي على البوفيه. هن العائلة كلها قاعدة عم تاكل، بس ما عم لحق يعني، لقمة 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 رح خلص اكلي هون. كثير انبسطت بوجودك أنطوني مرة ثانية، وحبيت هيدا ال feedback، ولما بشوف بعيونك لا اكل top يعني. الاكل ايه. Again الورق عنب عظيمين، الفوارغ جنون، هاي الفوارغ المحمصه غير شكل، ورق عنب، سمك بزرة كثير فيهم لحمه، منهم بس بيقشوا، برغل بندورة فريت للاولاد، مجدره بقلة، هندبه، حمص، باميه، وفي مسقعه، اثنين salade، واللحمة شوي.